موقع الجمعية الأسترالية العربية لغرب سيدني على الإنترنت يقدم الحمد لله. الحمد لك يا الله فأنت نور السماوات والأرض ومن فيهن. الحمد لك يا الله فأنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. الحمد لك يا الله فأنت رب السماوات والأرض ومن فيهن. ونحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ورسولنا وقائدنا وقدوتنا وقدوة العالمين محمد بن عبد الله سيد الأولين وسيد الآخرين وإمام الغر المحجلين صاحب الشفاعة يوم الدين، أرسله ربه بشيرا ونذيرا ورحمة للعالمين، أدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء واضحة كالشمس ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل عليه في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخطاءة بتقوى الله، فإن تقوى الله من تمام الإيمان، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، إن المجتمعات أيها الأحباب، أي مجتمع يريد أن ينعم بالهدوء والحرية والسلام والحب، كل المجتمعات تطلب هذا، تطلب أن تنعم بالحرية والهدوء والأمان والحب. وهذا لا يتحقق إلا أن يوجد أشخاص ويوجد من يعيش في هذا المجتمع من يؤمن بالحب ومن يؤمن بالحرية ومن يؤمن بالعدالة. أعيد، أي مجتمع يريد أن ينعم بالحرية والحب والعدالة والعدل لا ينعم بهذا إلا إذا وجد أشخاص والذين يعيشون في هذا المجتمع يؤمنون بما نقول الحب والعدل والحرية. فدعونا أيها الأحباب اليوم نتكلم عن الحب في الإسلام. قد يقول قائل: هل المنابر وجدت حتى نتكلم عن الحب؟ نعم، نتكلم عن الحب في الإسلام. لمن وكيف ومن من الحب؟ بداية أيها الأحباب، أول وأولى وأهم حب أن يكون في قلب كل مسلم وكل مؤمن هو حب الله سبحانه وتعالى، لأنه مفطور في قلب كل من خلق الله، حتى الدواب حتى البهائم، كل من خلق الله سبحانه وتعالى فالحب مفطور في هذه المخلوقات. لمن؟ لله سبحانه وتعالى. لكن هناك من يحاول أن يبعد هذا الحب قليلا، يبتعد عن الفطرة التي خلقها الله سبحانه وتعالى في البشر، وبالأخص المؤمن فهو مفطور على حب الله سبحانه وتعالى. قال عز من قال: والذين آمنوا أشد حبا لله. فإذا هناك حب، لكن لمن؟ لله سبحانه وتعالى. هذا أول أنواع الحب. الحب الآخر أيها الأحباب المباركون هو حب من؟ حب الرسول عليه الصلاة والسلام، صلوات ربي وسلامه عليه. الرسول رحمة العالمين، قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وحديث عمر كلنا سمعتموه مرارا ويحفظ حديث عمر رضي الله عنه وأرضاه، عندما قال للرسول عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله إني أحبك أكثر من مالي وولدي والناس أجمعين. قال: لا يا عمر، حتى أكون أحب إليك حتى من نفسك التي بين جنبيك. فبعد برهة قال سيدنا عمر للرسول عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله إني أحبك أكثر من ولدي ومالي والناس أجمعين ومن نفسي التي بين جانبي. يشير إلى نفسه سيدنا عمر. قال: الآن يا عمر. فحب الرسول عليه الصلاة والسلام أيضا من لوازم الإيمان. لا يؤمن أحدكم حتى أكون، لا يؤمن أي إنك قد تكون مسلم لكن يجب أن تحب الرسول عليه الصلاة والسلام. فحب الرسول ركن من أركان الإسلام. أما حب الناس وهو حديثي معكم أيها الأحباب في هذه اللقاء المباركة، في هذا اللقاء المبارك، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله في ميزان حسناتكم
جميعا ومن يسمعنا لاحقا. حب الناس، أنا لا أتكلم عن الحب بين الرجل والمرأة، الحب العذري فهذا مفروغ منه، لكن حب الناس لبعضهم البعض. نريد أن نؤصل شيئا في البداية، نؤصل أي نضع أصلا إسلاميا، أرجو من الأخ المترجم أن يذكر هذه، أصلا إسلاميا ننطلق منه كمسلمين. الأصل هو إن الإيمان لا يكتمل عند أحدكم حتى يكون لديه حب. لا إيمان بدون حب. دليل ذلك الكلام قال عليه الصلاة والسلام في الحديث المتفق عليه: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. إذن قد تكون مسلم وقد تكون مسلم تصلي وتصوم وتزكي وتقرأ القرآن، لكنك مسلم لا تؤمن إذا لم يوجد مع هذا الإيمان حب للآخرين، لأخيه أو لأخته، لأي أحد. وقال عليه الصلاة والسلام لأخيه، والأخ ماذا يعني؟ ليس أخوة الإسلام فقط. قال سيدنا علي رضي الله عنه وارضاه عندما أرسل والده إلى مصر لإبان حكم الخليفة الراشد الرابع، قال: اعدل بين الناس، فهو إما أن يكون لك أخا في الإسلام أو أخا في الإنسانية، فكل من ترى عينك في هذا البلد هو أخوك. كيف أخوك؟ أليس آدم أبا هذا الرجل؟ هذا الذي في الشارع أليس آدم أبوك؟ إذن هو أخوك أم لا؟ أخوك الإنسانية. فلا تؤمن وليس هناك إيمان حقيقي في قلبك حتى تحب لهذا الذي في الخارج أيا كانت عقيدته وديانته ما تحب لنفسك. ماذا تحب لنفسك؟ تحب الجنة قبل كل شيء، فتحب للآخر الجنة، أن يهدي الله سبحانه وتعالى، فتنظر له نظرة حب. وقال عليه الصلاة والسلام في حديث آخر رواه الإمام مسلم وغيره من أهل السنن: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. فهمنا يا رسول الله، لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، فهمناها. طيب، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. الله انظر إلى الإسلام، لا تؤمنوا حتى تحابوا، أن تكون مسلم تفعل الفرائض جميعها وتنتهي عن النواهي لكن قلبك ليس فيه حب، فأنت لست مؤمن. مسلم نعم، لا ننفي الإسلام عن أحد، لكنك لست مؤمن. دليل كلام الرسول عليه الصلاة والسلام: حتى تحابوا. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم: أفشوا السلام. أفشوا السلام. لذلك من علامات قرب الساعة، وهذا استطراد خارجي، من علامات قرب الساعة تسليم الخاصة، أي أن الرجل يسلم على الخاصة. إذا نظر إلى مجموعة ليس فيهم أحد لا يسلم، وإذا فيهم أحد يعرف يسلم على فلان: السلام عليك يا فلان. فتسليم الخاصة من علامات الساعة. فلا تكن فيك هذه الصفة. نعود إلى موضوع الحب أيها الأحباب. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فانظر بنظرة حب ونظرة رقة. طيب لماذا؟ أنا أخاطبكم أيها الأحباب وكل من يسمع صوتي هذا بصفتكم مسؤولين. قد يقول قال: ما مسؤولين؟ أنت قد تعتلي المنابر وغيرك من أهل العلم. ما نحن؟ نعم، كل أحد منكم فهو مسؤول. ما هي مسؤوليتك أيها يا عبد الله؟ ما هي مسؤوليتك يا أختي أمة الله؟ المسؤولية لأننا نحمل رسالة. أي رسالة هذه؟ نعم نحمل رسالة. رسالة من؟ رسالة صاحب الرسالة محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. قال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. طيب محمد عليه أفضل الصلاة والسلام قد انتقل إلى الرفيق الأعلى منذ أكثر من 1400 سنة. مات الرسول عليه الصلاة والسلام، هل انتهت الرسالة؟ لا، يحمل الرسالة أنت وأبوه وهي وأنا. نحمل رسالة رحمة العالمين للناس، ومكلفين أن نبلغها للناس رسالة الحب، رسالة الرحمة، هداية الناس إلى الجنة. وأولى الناس بالرحمة وبالرسالة من نعيش معهم، أن نعاملهم بحب وأن ننظر لهم نظرة إخواننا في الإنسانية، لا أن ننظرهم لنظرة أعداء. فوالله عندما أثيرت قضية النقاب والحجاب قبل مدة، جاءت هناك من أخواتنا، وأقولها من أخواتنا من يعيشين في هذا البلد من غير المسلمين، جاءت إلى بعض المحجبات وقالت: أنا أوصلك إلى القطار ذهابا وإيابا حتى لا يتعرض أحد لك، ولم تؤمن بالإسلام لكنهم إخواننا.
11 عام، 11 سنة عاش في المدينة حتى قبض صلى الله عليه وسلم. لم نسمع في التاريخ أنه جرح يهوديا واحدا بكلام أو عير يهوديا واحدا إلا ما أمره الله سبحانه وتعالى. عندما خانه بعض اليهود أمره الله أن يقاتلوا فقاتلهم، لكنه كالإنسان كان على خلق عظيم، لم يجرح أحد يهودي ولم يجرح أحد من غير ديانة الإسلام، بل كان على خلق عظيم. فلنا أن نقتدي بصاحب الرسالة محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وأن ننظر إلى غير المسلم أن نبغض الفعل ولا نبغض الشخص. أعيد، حتى في بين المسلمين مع بعضهم البعض، عندما يكذب أخوك أو يسرق أو يعمل أي من الخطايا أو يشرد عن الله سبحانه، لا يصلي، لا تبغض الشخص، أبغض الفعل، وهذه هي عبادتك، أن تبغض فعله الابتعاد عن الله، لكن لا تبغض الشخص، لأنك لا تعلم قد يسلم في آخر لحظة من حياته. ألم يقل الرسول عليه الصلاة والسلام إن الرجل يعمل بعمل أهل النار حتى لا يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخل الجنة؟ والعكس أيضا صحيح. ما أدرك. لذلك قال علماء الأمة لا يجوز لعن أي إنسان بعينه إلا بعد أن يموت إذا مات على غير دين الإسلام. والمسلم ليس بالطعام وليس بالفحاش وليس بلعان. فلننظر ولنتخذ هذا مبدأ، بل هي فريضة، أن الحب للآخرين وبالأخص لمن شرد عن منهج الله سبحانه وتعالى أن تنظر له بعاطفة ورقة. أختم كلامي مع حضراتكم بقصة عابد، وأنا أظن ذكرت هذا الكلام من هذا المنبر المبارك أو من غيره في أكثر مرة، وقد ذكرها العلماء، بقصة عابد بني إسرائيل وفاسق بني إسرائيل. كان رجل في بني إسرائيل يعبد الله سبحانه وتعالى، لم يعصه سنين طويلة. وفي الجانب الآخر في نفس المدينة كان هناك فاسق لم يعبد الله طرفة عين، يأتي كل أنواع الفسق. فتقابل الاثنان يوما في الطريق، فأعرض كل عن الآخر. وفي رواية أن الفاسق قد جاء وأراد أن يقبل يد العابد. انظر ماذا حصل. قال العابد الذي عبد الله سنين طويلة يقيم الليل ويقرأ في التوراة ويتصدق ويغض البصر ويعبد الله سبحانه وتعالى، في تلك اللحظة دخله شيء من الكبر، ونظر بنظرة احتقار لهذا الشخص الذي كان عاصي ويفعل المعاصي، فنظر له باحتقار. الفاسق على الجانب الآخر رق قلبه في تلك اللحظة، رق القلب لمن؟ لله سبحانه وتعالى، وأقبل على العابد يقبل يده فنهره ودفره، فكسر قلب من؟ قلب الفاسق. قال الله سبحانه وتعالى وأوحى كما جاء في كتب السير عن هذه الرواية، هذه القصة، لنبي ذلك الزمان ليقل له هذان فليستأنفا. ما معنى يستأنفا؟ كل عبادتك هذه السنين الطويلة التي لم يقبلها الله سبحانه وتعالى تستأنف من جديد، وكل معاصيك لهذا الفاسق قد غفرها الله واستأنف من جديد وكأنك ولدت اليوم، بسبب النظر. فانظر أخي المسلم وأختي المسلمة رحمكم الله سبحانه وتعالى، انظر نظرة حب وعطف ورقة ورحمة للآخر، فهو أخوك في الإنسانية. لا أن تجلد الناس، لا أن تعاقب الناس، لا أن ارحم من قال؟ الله سبحانه وتعالى يرحم الناس، كيف أنت؟ البعض يصور أن هناك صراع حضارات، صراع ما بين الحضارة الإسلامية والحضارة الغير الإسلامية، الغرب والشرق حضارات. هذا من في قلبه مرض، هذا من في قلبه مرض، هذا أصحاب الأجندة، أصحاب الإعلام المزيف، الإعلام معظم الإعلام، أقول معظم الإعلام المزيف والإعلام الذي الغير نزيه يصور أن هناك صراع ما بين المسلمين وغيرهم في أي بلد، بينما ماذا أمرنا الإسلام؟ أن نحب لأخيك ما تحب لنفسك. وأيضا قال عليه الصلاة والسلام في حديث الترمذي ابن ماجه رحمة الله عليه: الحكمة ضالة المؤمن حيثما وجدها فهو حق بها. فالحكمة ما هي الحكمة؟ ليس فقط الدين، الحكمة أي عمل صالح أينما وجدته
فأنت أحق به. فكيف تتعامل وتأخذ منه الحكمة وتأخذ منه العلم وتأخذ منه النقال وتأخذ منه السيارة وتأخذ منه النظام المرور والنظام البريد والنظام الكهرباء، كل هذه نأخذها من عنده وأنا أبغض في الله؟ لا، أبغض فعله ولا تبغض هذا هو منهج المسلم، هذا هو سلوك المسلم. لا يؤمن حتى يكون الحب متملك من قلبه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، استغفروه فإنه هو الغفور الرحيم. Assalamu alaikum. All praise and thanks due to Allah, the most gracious, the most merciful. We ask Allah to raise the rank of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family and his companion. The khutbah of today is about love and passion. As you all know, all societies, whether here, overseas, anywhere really, naturally, they like to live in peace and harmony and love for each other. And in the hadith and in the Quran, the deen is actually love. No one actually believed in Muhammad before they loved him first. They loved him first, they loved his attitude, they loved the way he lived, and then after that, of course, they become Muslims. If they hated Muhammad, they would not be Muslims. So the love came first. And today the Sheikh is discussing the three types of love. The first one and the second one is very obvious. The first one is the love for Allah subhanahu wa ta'ala, the Creator, the one who gave us all the blessings and all the endowments we got. So that's the first one. We're not going to discuss this because it's well known to everyone. The second is the love for Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And again, as I said before, is if you did not love Muhammad, you will not love Islam, you will not love Quran, and so on. But today the Sheikh is actually want to discuss in details the third time, which is the love for your fellow human being. In one of the hadith, the Prophet ﷺ said, "You will not be considered a true believer until you desire for your brother what you desire for yourself." And you really need to put about 100 lines under the word brother. Brother can be interpreted in a lot of ways, but the Sheikh is actually saying that number one is your brother in the religion, which is your fellow Muslim. But again, the brother can be your fellow brother in humanity. As you all know, we originally came from Adam and Eve. So any other human being actually is your brother. So first thing and first feeling, first attitude towards any other human being in Islam is to love and to feel passion and to feel sorry for and try to desire for them what you desire for yourself. But it's actually also, let's go to where we live in Australia. So really, the love should be also for the people of this country, because you live in this country. This country have provided you with a lot of things: the peace, the harmony, the security, the money, the job satisfaction, and so on and so forth. So it's really, really important to consider that, and first feeling towards anybody is to have respect and love and harmony and so on, regardless of their religion, regardless of their color, regardless of their status. I just want to go back a little bit to the Prophet. One of the hadith about the love for the Prophet is the hadith of one of the highest companions of the Prophet, Umar ibn al-Khattab, the second Khalifa of Islam. When he came to the Prophet and he said to him, I love you so much, I love you more than my wife, I love you more than my children, I love you more than my money. But then he stopped and he said to him, it's incomplete. He said, how do I complete? He said, you have to love me more than you love yourself. And our master Umar went away, came back, and he said, I love you more than myself. And he said, today you've completed. Why I have to go back to this is the life of the Prophet. The Prophet actually loved all human beings, unless they fight him. He lived in Medina for 10 years. He never treated any Jew with disrespect or abuse or anything like that, unless he was ordered by Allah subhanahu wa ta'ala to fight when his rights were violated. But for the whole entire 10 years, except for this one or two incidents, he actually did have respect for his Jew neighbors, his
same neighborhood. So we really have to practice this today because we all love Muhammad. Even though he's gone 1400 years ago, we still have to live by his sunnah and we have to live by his life. So he always have respect for other human beings. Allah subhanahu wa ta'ala is actually also mentioned this in the Quran because love is actually peace. Love is mercy. You're not going to have a mercy on someone unless you love that person. Animals, for example, if you don't have love and passion and sorry for an animal, you're not going to feed it, are you? And then you're not going to give your mercy to that animal. So, and the Prophet actually is a mercy, and it's mentioned in the Holy Quran. Allah subhanahu wa ta'ala said to him, I've sent you to be a mercy to human being. Human being, not Muslims. Human being. Mankind. Last but not least, the Sheikh mentioned an interesting story about two people at the time of the people of Israel. A person who is worship Allah all the time, very humble person, pray and ask Allah for forgiveness and try to limit his sins as much as possible. On the same time, another person who doesn't give a damn, never pray, commit more sins you can think of, and they met each other one day, and the one who is actually a bad person feels sorry for himself, and he decided that I need to change. So he thought, well, the first thing I do is give a lot of respect to this humble man, religious man. So he actually went to almost to kiss his hand in respect. The other person who was worshipping, was praying, was doing all these good things, he had a moment of arrogance. And he gave him a very dirty look. At the end of that situation, they were both, by Allah subhanahu wa ta'ala, given like the go and start from today, 0. So all your sins for the bad person, gone. And all your good things, all good deeds for the other humble person are gone, start again. Because obviously, whatever you've done good did not work and did not sink in your head. And the other person, for one moment, he believed in Allah and he decided to start, and he thought by giving respect to that man. And from that moment on, they had to start fresh from 0. So imagine if both of them died on that day. Well, it's very obvious. The humble man going to go to hellfire and the other one will go to heaven. So it's really, really important to have respect, have passion, live in harmony with people next to you, especially in this country. It's a multicultural country. There's people from about 168 countries. People speak many languages here, but everybody is supposed to speak English. So really, really give them respect and love. And as long as they haven't violated your rights, leave them alone. Show them respect. And the Prophet ﷺ, he said to his companions, which is actually in hadith, he said, you will never enter paradise until you love each other. And you're not going to love each other, you're not going to enter paradise until you believe. And you're not going to be believers until you love each other. And I urge you to spread salam, peace among you. الحمد لله مستحق الحمد واشهد ان لا اله الا الله الفرد الصمد واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وسيد مال ادم من ولد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه الى الابد وبعد. ايها الاحباب، كما ذكرنا في موضوع الحب ان تبدا بالحب الاخرين، هذا يفرق حتى لا يصلح، لا يكون هناك فرق بين الولايه الشرعيه لا تكون الا لمسلم. لكن الحب هو عام، والولاية لها تفصيلاتها، يعني ممكن أن نتكلم فيها يوم من الأيام مع أحد الأخوة الأفاضل، لكن تلك ولاية شرعية. لكن الحب هو عام لكل أحد، وحتى ورد عن الإمام حامد الغزالي حجة الاسلام قوله، أو فيما معنى قوله، أن لا ينفعك لو دخل الناس كلهم إلى النار، بل ينفعك لو يدخل واحد إلى الجنة معك. لأن أصل رسالة الإسلام هي رسالة محبة للجميع، رسالة حب للجميع، فلا تبخل على نفسك بالابتسامة للآخرين. والله قد تدخل ابتسامة الناس إلى دين الإسلام بابتسامة واحدة،
وقد حصلت كثيرا وكثيرا والقصص كثيرة وليس هنا المجال لسردها جميعا، لكن بحسن الخلق. وقال عليه الصلاة والسلام: أدناكم مني مجالسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، لكنه لم يحدد لمن. أدناكم مني مجالسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، لم يحدد. The Prophet, peace be upon him, said, the one who very close, sitting near to me in the day of judgment, the one who has the good manners. And he didn't mention specific manners with Muslim or non-Muslim. لذلك صاحب الخلق العظيم يهاب كل الناس، لأنه أهاب الله سبحانه وتعالى، وكل الناس تعني من؟ حتى غير المسلمين. اللهم اجعلنا واجعل أخواني الحاضرين وأخواتي الحاضرات ممن رسل يكونون رسل سلام يا رب العالمين، أن نكون جميعا رسل سلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا رسل سلام لك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مبشرين لا منفرين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مبشرين لا منفرين يا رب العالمين. اللهم اللهم اجعل الناس يهتدون على أيدينا يا أرحم الراحمين. اللهم ما جاء هذا الحشد هنا إلا طاعة لك، اللهم ما جاءت الأخوات هنا إلا طاعة لك. اللهم اجعل قلوبهم مملوءة بالحب والسلام يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون، وأقيموا الصلاة.